طيب تعالى كده نشوف ازاي اصلا بنعمل اوبجكت. والله عشان نعمل اوبجكت احنا كده خلاص عاملين الكلاس بتاعنا ما فيهوش اي مشكله، بس عشان نعمل اوبجكت هنيجي كده على المين فانكشن بتاعتنا عادي خالص، ووالله هكتب اسم الكلاس بتاعي. فانا الكلاس بتاعي كان اسمه كار. طيب حلو قوي. بعد لما اكتب الكار تعالى نتخيل مثلا ان العربيه اللي احنا هنعملها دي هي تبع شركه بي ام دبليو، فتعالى انا هكتب بي ام دبليو. طيب حلو قوي. بعد كده والله هقول ايكوال، وبعد كده هقول له نيو كار، وافتح برضو البراكتس واعمل السيمي كولون. جميل جدا. اللي احنا عملناه ده انت كده عملت اوبجكت من الكلاس بتاعك اللي فوق. كده انت عملت كائن من الكلاس. الكلاس هو عربيه، واتفقنا ان العربيه دي ليها صفات معينه. الصفات دي موجوده في اي عربيه ايا يكن الشركه اللي عامله العربيه دي. يعني احنا دلوقتي ممكن نعمل كار جديده ونقول له والله كار مثلا، تعال نخليها مثلا ايه، مثلا بي واي دي مثلا، منافسه بي ام دبليو. طيب البي واي دي والله هي برضو بتساوي نيو كار، وهنفتح البراكتس وبعد البراكتس سيمي كولون. كده احنا عملنا كائن جديد. الكائن ده عنده نفس الخصائص اللي موجوده عند البي ام دبليو عشان الاثنين من نفس الكلاس. طيب هل الاثنين عندهم نفس قيم الخصائص؟ نفس القيم؟ ايوه نفس القيم. يعني انا لو قلت لك ان العربيه البي ام دبليو دي هي لونها احمر، هل شرط ان البي واي دي يبقى برضه لونها احمر؟ لا طبعا. كل حاجه منفرده، كل حاجه ليها القيم الخاصه بيها، بس الاثنين ليهم نفس الخصائص. يعني الاثنين عندهم لون، الاثنين عندهم موديل، والاثنين عندهم مش فاكر الثالثه كانت ايه، بس تقريبا السرعه.